السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه شيوات كوزينتي. اليوم ان شاء الله الى احيانا الله غادي نديروا بريوات بالخضره والدجاج، وغادي نرافقوهم بصوبه ديال البروكولي والشامبينيون. غادي نبداو اول حاجه بالعجينه ديال الورقه اللي غادي نحتاجوا ليها. عندي هنايا كاس عامر ديال هذا ديال الدقيق، عندي الكاس ديال الماء حتى هو، عندي هنايا واحد المعلقه مع مراش ديال مايزينا وشويه ديال الملحه. بالنسبه للعماره ديال السيجار اللي غادي نصيبو ولا البريوات كيف ما بغيتو تصيبوهم تقدروا تصيبوهم. عندي هنايا 150 غرام ديال هذا ديال بلون دو بولي اللي قطعت بحال هكا طريفات صغار. عندي هنايا شويه ديال المكور حكيتو، واحد خيزوه محكوكه، البر مقطع هكا دواور، شويه ديال القزبور مقرد. عندي هنايا جوج دروسه ديال الثومه كبار اللي حكيت، الملحه، سكنجبير، شويه ديال الابزار والقزبور كارم مطحون. وعندي هنايا الصوص ديال الصوجه. بالنسبه للصوبه اللي غادي نرافقوا بها هذا لي سيغار ديالنا غادي نحتاجو، عندي هنايا البروكولي، وعندي 3 حبات ديال الشامبينيون اللي قطعتهم بحال هكا، عندي حبه ديال البصله بيضاء اللي حكيت، عندي فرماجه ومعلقه كبيره ديال الدقيق مقبى كي كتشوفوا، عندي الزبده، القزبر مقرد، عندي كاس ديال دانون مسوس ونسيطرو ديال الحليب. هنا في اناء غادي نديرو فيه الدقيق. انا عطيتكم هنايا غير العبار ديال الكاس، تقدروا ديروا جبانيه ولا هذا، يعني غير نفس القياس ديال الدقيق يكون ديال الماء. غادي نزيدو هذا كويس ديال الماء، غادي نزيد الملحه ومايزينا. انا مايزينا بالنسبه ليا محسن للعجينه، هذاك الشيء علاش كتشوفوني كنديرها في بزاف ديال العجائن، كنديرهم بحال المسمن، بارفو كنديرها في كيكه، يعني كتجيني مزيانه. الواحد يدير واحد المعلقه في شي عجينه كتعطي واحد قرمشه، واحد شحال من حاجه. انا بعدا كتجيني كمحسن اللي كثرتي علينا في هذه اللقطه. غادي نخلط غير بالباطور عادي، غنخلط هاد العناصر مزيان حتى يتجانسوا ليا. هنا من بعد ما خلطت العناصر كتجي العجينه جاتني شويه ثقيله، غير شويه. غادي نزيد واحد 4 كاس ديال الماء غير تدريجيا حتى نوصل للقوام اللي بغيت، ما تكونش خفيفه بزاف وما تكونش ثقيله بزاف عاوتاني، غير القياس باش انني حيت مازال غادي ندوزها في الصفايه. هانتوما كتشوفوا معايا كي خصها تجي. هي هذيك كاس، انا هنايا احتاجيت كاس وربع ديال الماء، يعني بحال الشكل ديال العجينه ديال الكريب كنديروا لها على هذا الشكل بحال هكا. دابا غادي ندوزها في الصفايه. هنا على اناء ودرت عليها ديك الصفايه رقيقه، غادي ندوز هاد العجينه باش تصفى، باش الا كانوا شي كتل ولا شي حاجه ما يمشيوش ليا، باش تجيني الورقه مزيانه في الطياب. ودابا غادي نخلي العجينه ديالي شويه ترتاح، ماشي بزاف، غير شويه. انا هنايا وجدت واحد شويه ديال الزيت باش غادي ندهن ما بين ورقه وورقه باش ما يلصقوش ليا، وجدت الطبسيل. ودابا غادي ندوزو باش نوجدوا الورقه ديالنا. هنا في مقله درتها على كاميله ودرتها على البخار، مقله ديال هذا ديال لاكريب. غادي نديروا العجينه ديالتنا على هذا الشكل بحال هكا، حتى كندير واحد الطبقه اللي سميكه شويه ماشي بزاف. غادي نزيد الكوش الثانيه، على هذا الشكل. منساوش هنا هاد الحواشي حتى كتولي المقلب على هاد الشكل بحال هكا. دابا غنتسناها حتى طيب باش نقدر انني نهزها. هانتوما البنات ملي كطيب راه هي هنايا الجناب ديالها كيتهزوا، كنهزوها غير بحال هكا بشويه باش ما تهرش لينا، وكنبقاو غاديين حتى كنكملوا كاع العجينه اللي كاينه عندنا ديال الورقه. هنا ملي كنبغيو نحطوا الورقه الاخرى كنديروا شويه ديال الزيت كندهنوا بها، ماشي بزاف، غير باش ما تلصقش لينا. وها هي الورقه الاخرى كنحطوها على هذا الشكل وكنغطيها. هنا في مقله درت فيها شويه ديال الزيت، غادي نديرو النص ديال ديك الثومه
وغادي ندير هذاك البلون دو بولي غنخليه يتشحر. من بعد ما تشحر ليا شويه الدجاج كما العاده اللي قبل ما كنديرها هي الاخرى، كندير شويه ديال الملحه، نص ديال ديك الملحه اللي عندي، نص ديال سكرنشبير حتى هو، نص ديال الابزار، والنص ديال القزبور كارم، وغنخلط هاد العناصر مزيان. انا الدجاج ملي تحمر ليا حيدته، دابا في نفس المقله غادي نديرو المكور، غنديرو الخضره اللي بقات لينا. على الخضره غادي نزيد هذيك الثومه اللي بقات، وغادي نخليها حتى تدبل ليا وطيب. من بعد ما طاحت ليا الخضره بحال هكا ودبلات على هذا الشكل بحال هكا، دابا غادي نزيد هذيك اللقامه كلها اللي بقات عندي وغادي نخلطها. هنا الدجاج انا كاين درتو هنايا في هذا الاناء ملي كان متشحر. دابا غادي نزيد عليه هاد الخضره حتى هي. دابا غادي نزيد هاد القزبور اللي مقرد، وغادي نزيد حتى هذا الصوجه، غادي نزيد غير شويه ماشي بزاف. حنا كنعرفوا مدام كيعجبونا فيه البريوات ولي سيكار، الوغ كنبغيو نخالفوا شويه من العمارات. هذه عماره نتمنى انها تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا الخبر. غادي نخلط هاد العناصر بحال هكا مزيان، وغادي نخلي العماره ديالي حتى تبرد باش ندوزو نصيبوا لي سيكار ديالنا حنايا. هنا من بعد ما بردت ليا العماره على هذا الشكل بحال هكا، غادي نجيبوا الورقه اللي صيبنا، غادي ندير معلقه ديال العماره في كل وحده، نزيد واحد شويه، وغادي نجمع السيجار ديالي بحال هكا على هذا الشكل. انا ما نزيرش عليهم بزاف باش يجيو لي على هذا الشكل بحال هكا. غادي نبقى على هذا المنوال حتى نكمل كاع الورقه اللي كاينه عندي. انا هنا من بعد ما كملت لي سيجار ديالي عاد جاتني هنايا 12 سيجار، من غير واحد جوج راهم خسروا ليا، يعني سكيبيتو العجينه كتقدر تعطيكم حتى ل 14. هذا 14 ورقه صغيره. بون انايا حيت مع الورقه راها رقيقه غادي ندخلهم الفران باش يطيبوا ويتحمروا ليا. انا الفران درتو على درجه حراره 180 درجه، غادي ندخلهم بما يبانوا لي انهم طابوا وتحمروا، وغادي نقدموهم. ودابا غادي ندوزو للصوبه ديالنا. اول حاجه غادي نديرو كاميله، غادي نديرو فيها نص ديال هذيك الزبده، غادي ندير هاد الذوب. من بعد ما دارت لي الزبده درت البصله كنشحر فيها. دابا غادي ندير هذاك الشامبينيون. دابا درت الشامبينيون غادي نخليه شويه يتحمر. من بعد ما تشحر ليا الشامبينيون غادي نحيدو من هذا من الكاميله. ملي حيدت الشامبينيون دابا درت هذاك النص ديال الزبده اللي بقى ليا، غادي نتسنى عليه حتى يذوب. دابا ملي درت الزبده غادي نديرو هذاك البروكولي ونشحرو واحد شويه. من بعد ما شحرت شويه البروكولي في هذيك الزبده غادي نزيد الماء اللي انا ديجا سخنت من قبل، غادي نغطي به هذا البروكولي. تقول لي فين هي الملحه ولا البزار، حنا غادي نديروهم في واحد الخلطه اللي غادي نديروها من بعد على هاد الصوبه، وغادي نخليو البروكولي ديالنا دابا يطيب. هنا في اناء غادي نصب واحد الخلطه اللي غادي نديرو في الصوبه ديالنا. غادي ندير هذاك الحليب، داك السيترو كله غادي نديرو، غادي ندير الملحه ولا البزار. ما قلتوش لكم في الاول ديال المقادير، انا دابا قلتها لكم. غادي ندير قياس ديال الملحه تقريبا واحد المعلقه، هو الملحه على حسب الذوق. غادي ندير هنايا شويه ديال الابزار تقريبا نص معلقه بحال هكا. غادي نزيد هذاك ضانون مسوس ديال الدقيق ديال الفرص، كتشوفوا راه عامره بزاف. غادي نخلط هاد العناصر بعد التخليطه الاولى
ملي خلطنا مزيان على هذا الشكل، دابا غادي نزيد هذاك الحبه ديال الفرماج اللي كاينه عندي، غادي نقطعها طريفات، وغادي نجيب هذيك القزبور، ولا كان عندكم المعدنوس تقدروا ديروا المعدنوس. القزبور كيجي زوين بصراحه. مدام كنبغوا النسمه ديال القزبور في الصوبه ولا في الحريره، وهذه فكره مختلفه شويه على هذا، على الصوبه وعلى الحريره اللي كنديروا. بعض الخطرات كنبغوا نديروا شي حاجه غير خفيفه دغيا، خافه نزربن. هذه من بين الصوبات اللي دغيا ساهلين دغيا كيوجدوا. انا غادي نخلط عاوتاني مزيان بين ما يتجانس ليا الفرماج مع الحليب. من بعد ما هذا البروكولي شرب ليا شويه ديال الماء، دابا غادي نزيدو داك الخليط ديالنا اللي خلطنا على هذا الشكل بحال هكا، وغادي نبقى نحرك حتى يعقد ليا شويه الخليط. ملي بدات كتغلى ليا الصوبه بحال هكا وبدات غاديه وكتعقد، دابا غادي نزيدو هذاك الشامبينيون اللي شحرنا في الاول. الصوبه ديالتنا ها هي خدات قوام كريمي. دابا غادي نطفي عليها وغادي نقدمها هي، وهذا هو التيكر ديالنا، وكنقول لكم موعدنا كيتجدد ان شاء الله في الوصفه الجايه.